بعض البرامج اللي تخص الاندية، النشاطات، تعاونها على مجابهة المصاريف. وبحكم معناها هو انتمائه رياضي من عائلة رياضية من مدينة المتلوي، هو عبد الحميد فرح كان لاعب في النادي الافريقي، معناها في العصر الذهبي بتاع الرباعية التاريخية بتاع النادي الافريقي. ارتأى معناها كونه في مناسبة اولى، معناها ثم 11 حافلة ان شاء الله، معناها مش اسطول تاع حافلات. ثم ان شاء الله 11 حافلة جايين لتونس ان شاء الله. الدفعة الاولى معناها ثم خمسة حافلات، منهم حافلة كبيرة الحجم للنادي الافريقي، معناها ذات مواصفات معناها ممتازه، حافلة اخرى كيف كيف جمعية المتلويه، حافلة صغيرة الحجم في مرحلة اولى زاد للجامعة التونسية لكرة يد، معناها ميني بوس معناها ممتازه. كيف كيف وخيالنا معناها اصحاب الهمم، معناها ما ننساهمش، جمعية المعاقين، معناها زوج سيارات مجهزة بالكراسي المتحركه، معناها مواصفات معناها عالمية ومواصفات حديثه. donc هذوما الحركة اللي عملها surtout مع الجمعيات الرياضيه، هي من شانها كل شيء معناها دعم الانشطة الشبابية والانشطه الرياضيه. بالطبيعة هذوما الكل كانوا في تنسيق مع الهيئة المديرة والهيئات المديره، سواء النادي الافريقي والا في جمعية المتلوي والا الجامعة التونسية عن طريق رئيس الجامعه. Donc هي مرحلة اولى من دفعه اولى من الحفلات، ثم تتليها ان شاء الله دفعات اخرى. وقتاش ان شاء الله؟ والله في القريب العاجل، معناها juste امور logistique ننتهي ان شاء الله الخير من هنا قبل 25 ديسمبر يقع تسليم الحافلات هذه مجهزة كامله، معناها تغليفها بال l'habillage نتاعها ال spécifique نتاع كل نادي ولا كل جامعه، ياخذهم المستحقين نتاعها. وعندنا في البرنامج معناها في البرنامج نتاع التسليم هذا ثم ندوه صحفية مش يقع الاعلان فيها على مشروع معناها ان شاء الله ضخم للنادي الافريقي ينتفع به معناها العديد من الوجوه الرياضيه. نجموا نعرفوه ولا دكتور؟ والله ترى scoop لنا احنا. مش برشا mais scoop، هو مركز طبي متقدم جدا معناها للنادي الافريقي. طب رياضي للنادي الافريقي معناها. ممتاز. فيه ما هو رياضي واجتماعي، معناها مش كان رياضي برك، اجتماعي، معناها الاخذ بالايدي الرياضيين القدامى والاستثمار. هو برنامج معناها يخدم عليه الدكتور، عنده برشا المؤسسة بتاعه، اضافه كون الاعمال اللي عنده هو معناها وقت الحاضر معناها عنده مؤسسة معناها ذات مواصفات عالميه، تعتبر نموذج في العالم العربي معناها في افريقيا نتاع les autistes، مؤسسة في قمرت ان شاء الله تفتح ابوابها. وان شاء الله معناها القادم ديما افضل، وتونس ولاده وتونس فيها برشا عباد تحب الخير. وانا personnellement معناها je suis impliqué معاه، ممثل معاه في الجمعية نتاعو، tout ce qui نشاط رياضي ثقافي واجتماعي.